كلنا بقى نخش يا جماعه. حسن بس كلمه لجمهور مصر بس. حسن شحاته قبل المباراه يعني. كلمه لجمهور مصر بس يا كابتن. ربنا يوفقنا ويكرمنا يا رب. شايف المباراه ازاي يا كابتن حسن؟ لا مفيش مكان الكلام ده. يا عمور كلمه للجماهير هتصعب. طب شايف الصبر كابتن هاني شايف كلمه للجماهير فتح الله شايف المباراه ازاي؟ لا احنا معانا تصريح مع المركز الصحي. طب انت انا هقول على فكره هو يقول لهم هم كانوا قاعدين بيعملوا ايه؟ ما حدش الترالي جديد تقول ايه؟ هل في تصور النهارده ممكن هيتم انتوا قررتوا كمجلس اداره للبعثه ان هم مثلا يلبسوا شارات؟ هل دي احداد؟ قول لنا كانت تصوراتكم ايه عن الماتش اللي هيحصل هناك يعني؟ هو طبعا يعني خلص التعازي لاسر الضحايا، طبعا شهداء الرياضه المصريه. وطبعا نادي الزمالك ايهاب عارف كان سباق لمشاطره ومسانده شقيقه النادي الاهلي في هذه المحنه اللي مصر كلها اعلمت بها. وطبعا احنا للاسف الشديد كنا بعتنا اليونيفورم بتاعنا اللي هو الزي الاساسي والزي البديل. حضرتك عارف الزي الاساسي اللون الابيض نادي الزمالك، والزي البديل هو اللون الموف. طبعا قبل المباراه بفتره فما امكنش ان احنا نغير الزي، طبعا نلعب بالفانيلات السوداء. فان شاء الله هنحط شاره سوداء طبعا ان شاء الله. وهنستاذن طبعا لان حضرتك عارف طبعا في الاجتماع الفني لازم نستاذن مراقب المباراه ان شاء الله على اساس ان يقف دي احداد، لان لازم الاتحاد الافريقي يوافق على، واعتقد انه هيوافق ان شاء الله. بعض الاقلام انا يا كابتن بعوده الدوري مره اخرى نظرا للخسائر الماليه الكبيره اللي هتكبدها الانديه، راي حضرتك ايه في نادي الزمالك؟ يعني هو طبعا انا ليا وجهه نظر ان في استئناف الدوري ان مسيره الحياه تستمر. يعني احنا مش عايزين، طبعا هي نكبه كبيره وكارثه ووصمه عار في تاريخ الكره المصريه، لكن مش عايزين نقف عندها، لان الشعب المصري طول عمره معدنه اصيل بيبان في الشدائد، ودي طبعا شده كبيره جدا ولابد ان احنا نتغلب عليها. لكن انا اتصور مش هنقدر ان احنا نستأنف المباريات الا لما حق الشهيد يجي، حق الشهداء دي لازم يجي. يعني على الاقل تبقى كل الناس مستريحه نفسيا وهي تستكمل مسيره الحياه. لكن انا اتصور ان لازم الدوري يعود ان شاء الله بجمهور او بدون جمهور، ده طبعا قرار الامن، ونتمنى ان شاء الله ان الحياه في مصر تعود والامن والامان والاستقرار يعود ان شاء الله. في مبادره من النادي الاهلي ونادي الزمالك لعب مباراه وديه لصالح الشهداء. طبعا برضو وانا شايف ان ده مهم جدا، واحنا قلنا ان المباراه دي دخلها هيخصص ان شاء الله لصالح اسر الشهداء. طبعا انا عارف ان ولا مالين الدنيا كلها تعوضهم، ولكن دي مشاطره مننا بسيطه جدا من الناديين الكبيرين اللي هم بيعتبروا قطبي الكره المصريه. عايز
اسماعيل، كابتن ابراهيم قاعد في اللاونج اللي على اليمين ده. ازيك يا كابتن حسن؟ ازي حضرتك؟ بص في اللاونج على اليمين ده. اسماعيل سمير. الحمد لله زي الحمد لله. الو يا راضي. يا رب دايما ان شاء الله. لا يا حبيبي ربنا يخليك. Alexis, speak English? Not very good. Not very well. Welcome to Egypt. What's your Alexis? Please. What's your expectation about the match? I don't make interview. Okay. عادي فيديو. ليه يعني؟ احنا معطلين جبو يعني. وحيد سلام الله. غضنفر صباح الجمال. What's your expectation about the match? Yeah, expectation. Inshallah what? We will win. يا جماعه تصوير لا. اسكت يا يا جماعه تصوير لا. اسكت يا. خد دي وما تصورش. خد. بقول لك ايه، اعمل حديث مع هاني سعيد او مع ابراهيم صلاح. اعمل حديث مع ابراهيم صلاح. ايوه ابراهيم. كنا عايزين تعليقك عن مباراه سيمبا النيجيري.
عمور حماده هتعملوا ان شاء الله. معلش يا حبيبي معلش. اول ما اجي لك تنعيم زكي سمير وحيد صاعد المرة. صور يا ابني. حاضر يا كابتن. صور وعلي علي. اهو يا كابتن اهو.